هو ذلك التطبيق الذي لا يفهمه الجيل السابق. نحن نتحدث عن أولئك المولودين قبل عام 1995، وحتى في الجيل الحالي فإن هذا التطبيق لا يفهمه الجميع، لكن في الحقيقة هذا التطبيق حمله 1.5 مليار شخص في العالم. يمكننا القول إن الشركة التي طورت التطبيق حققت نجاحا كبيرا، ويمكننا القول أيضا بأن هذا التطبيق قد غير مفهوم تطبيقات التواصل الاجتماعي. لكن ما سر هذا التطبيق ولماذا هو مشهور هكذا؟ قد يبدو الأمر غير مهم، لكن نجاح هذا التطبيق يخفي الكثير من الأسرار. لنعطي لمحة عن نجاح تطبيق تيك توك، فهو التطبيق رقم 1 في بلاي ستور في أمريكا إذا استثنينا تطبيقات الألعاب، ويحتل المرتبة الأولى بين تطبيقات التواصل الاجتماعي على جميع المنصات. استطاع هذا التطبيق خلال 2 فقط أن يتفوق على نتفليكس ويوتيوب وفيسبوك. الشركة المنتجة اليوم لديها أكثر من 20,000 موظف، ومكاتبها منتشرة في كل من الولايات المتحدة الأمريكية، اليابان، أوروبا، جنوب شرق آسيا، البرازيل، الهند، وبالتأكيد الصين. فما هو هذا التطبيق؟ تيك توك هو تطبيق لمشاركة مقاطع الفيديو القصيرة. في البداية يخطئ الجميع ويعتقد أن الأمر متعلق بالموسيقى والرقص فقط، لكن بعد استعمال التطبيق ستكتشفون أنه مرتبط بكل شيء يريد الناس فعله: الكوميديا والمغامرات والتجارب العلمية وبعض الأعمال الإبداعية أيضا. الحد الأقصى لكل مقطع هو 15 ثانية. حسنا، من أين أتى هذا التطبيق؟ التطبيق تم تطويره من قبل الشركة الصينية بيت دانس. تم تأسيس الشركة سنة 2012، ويقع مقرها الرئيسي في بكين. القيمة المالية للشركة اليوم تساوي 75 مليار دولار، وهو ما يجعلها واحدة من أكبر الشركات الخاصة قيمة في العالم. من كان يعلم ذلك؟ المؤسس جان ييمن مهندس في شركة مايكروسوفت، وقام بتأسيس الشركة وعمره 20 سنة. الشركة عبارة عن إصدار صيني من الفيسبوك، لكنها تملك الكثير من المواقع المتنوعة. بعد أن أصدرت الشركة موقعا للتواصل الاجتماعي وتطبيقا للمراسلة، انتقلت إلى تطوير التطبيقات التي تعتمد على مقاطع الفيديو. عام 2016 تم إطلاق تطبيق صيني لتبادل مقاطع الفيديو، وهو تطبيق دوين، وقد حصل التطبيق على ملايين المشتركين في وقت قصير. في عام 2017 قررت الشركة غزو العالم بنفس التطبيق، لكنها غيرت اسمه ليصبح تيك توك. المشكلة الوحيدة التي واجهتها الشركة هي وجود تطبيق آخر منافس، وهو تطبيق ميوزيكالي، وهو التطبيق الذي صدر عام 2014. حصل هذا التطبيق على جمهور كبير، خاصة بعد الفشل الذي عرفه تطبيق فين عام 2016. فين الذي استخدمه الكثير من المشاهير مثل لوغان بول حقق فشلا ذريعا، لأن شركة تويتر التي كان التطبيق تابعا لها لم تمتلك الميزانية الكافية لدعمه، ودفع ذلك المستخدمين لهجرة تطبيق فين والتوجه نحو ميوزيكالي. في عام 2017 قررت شركة بيت دانس شراء تطبيق ميوزيكالي مقابل مليار دولار، ثم قامت الشركة بدمج قواعد بيانات التطبيقين معا. الآن لا يوجد تطبيق قادر على منافسة تيك توك الذي استطاع أن يجد مكانا بين تطبيقات التواصل الاجتماعي القديمة والشهيرة خلال 2 فقط. في عام 2019 قررت شركة بيت دانس البدء بإنتاج الهواتف الذكية. شركة بيت دانس المنتجة لتطبيق تيك توك تفكر اليوم بإنتاج الهواتف الذكية، ومنتجها الأول سيكون هاتف سمارت ايسان نوت برو 3، ولكن هذا الهاتف هو أول منتج للشركة، فلماذا يحمل الرقم 3؟ خلف الكواليس كانت الشركة تحاول جذب انتباه العالم. قامت الشركة بشراء صحيفة فرنسية وأيضا أسهما في صحيفة محلية في لوس أنجلوس، كما حاولت الشركة أيضا شراء أسهم في شبكة ريدت العالمية، لكنها خسرت الصفقة لصالح شركة صينية أخرى. تمتلك الشركة أيضا أداة برمجية قادرة على الوصول إلى أكثر من 5000 مصدر إخباري وكتابة مقالة مكونة من 400 كلمة في غضون 2 ثواني فقط. الذكاء الاصطناعي كان الأساس فيما تقوم به هذه الشركة. يعتمد تطبيق تيك توك اليوم على نظام ذكاء اصطناعي أكثر تطورا من أي نظام اصطناعي تعتمد عليه مواقع التواصل الاجتماعي الأخرى. تطبيق تيك توك يتعلم بسرعة كلما استخدمتموه أكثر.
بالتأكيد يمكنكم متابعة أشخاص محددين على هذا التطبيق، لكن إذا قمتم بمشاهدة محتوى لشخص معين سيقوم الذكاء الاصطناعي باقتراح الكثير من المقاطع التي تحتوي مواضيعا مشابهة، وبعض تلك المقاطع ستعرض مباشرة على كامل الشاشة، وإذا رفضتم مشاهدة المقطع فإنكم ستصادفون عددا أقل من المقاطع المشابهة له لاحقا. هذا أمر مختلف عما يحدث في فيسبوك، يوتيوب، سبوتيفاي ونتفليكس. في هذه المواقع يعمل الذكاء الاصطناعي بطريقة مختلفة، فهو يقترح عليكم مواضيعا وأنتم تختارون من بينها، لكن تيك توك يستطيع أن يعرف ما تحبونه وما تفضلون مشاهدته، ويمكن أن تكون هذه النقطة هي أساس النجاح الذي حققه تطبيق تيك توك. الشركة لديها إصداران من التطبيق، الأول مخصص للصين فقط والثاني لبقية العالم. بيت دانس مضطرة للعمل بهذا النظام بسبب حجب العديد من المواقع في الصين، ولكن كيف يمكن للشركة جني المال من هذا التطبيق؟ مثل أغلب التطبيقات في العالم تحصل الشركة على أرباحها من الإعلانات، حيث يضطر المستخدمون لمشاهدة الإعلانات للحصول على نقاط يقومون بتحويلها إلى إضافات للتطبيق. دعونا نتحدث عن تأثير هذا التطبيق. الكثير من المناطق النائية في الصين والهند مثلا اطلعت أكثر على العالم بفضل هذا التطبيق. تشير الإحصائيات إلى أن 25% من عمليات تحميل التطبيق كانت في الهند، وذلك بفضل شبكة جيو المتوفرة في أغلب المناطق العامة. أغنية Old Town Road للمغني ليل ناس أصبحت مشهورة بفضل تطبيق تيك توك. مؤخرا دفعت الشركة المنتجة للتطبيق غرامة قيمتها ما يزيد عن 5.5 مليون دولار بسبب الجمع غير القانوني لمعلومات شخصية تخص الأطفال، وهو الأمر الذي يعد انتهاكا لخصوصية القاصرين عبر الإنترنت، وهو نفس نظام الرقابة التي يعمل به اليوتيوب، وسبب الكثير من المشاكل بسبب هذه القيود الصارمة. أثار استعمال الصينيين لتطبيق تيك توك الكثير من المخاوف، وقد تحدث مارك زوكربيرغ عن ذلك، حيث كشف عن أن بعض الدول مثل الصين لا يمكنها استعمال منصات التواصل الاجتماعي الأمريكية. ويضيف زوكربيرغ أنه قبل عقد من الزمان تقريبا كانت كل المنصات أمريكية، أما اليوم فإن 6 من أكثر 10 تطبيقات انتشارا هي تطبيقات صينية. وفي الوقت الذي يتم فيه استعمال التطبيقات الأمريكية من قبل المتظاهرين والناشطين السياسيين في كل مكان بسبب الحماية القوية التي يتم توفيرها، ظهر تطبيق صيني وانتشر بسرعة في كل أنحاء العالم، وهو التطبيق الذي لا يخضع لأي رقابة. ويتساءل زوكربيرغ: هل هذه هي الإنترنت التي يريدها العالم؟ مؤكدا أن هذا من أهم الأسباب التي تجعل فيسبوك وإنستغرام ترفض تشغيل تطبيقاتها في الصين. الكثير من القنوات الإخبارية تفكر بنفس الطريقة. يثير الكلام من رجال القانون اليوم التساؤلات حول ما يمكن لهذا التطبيق أن يفعله، وما مدى قدرته على الوصول للمعلومات الشخصية للمستخدمين، وأيضا مدى تأثيره على الأمن القومي. تشير التقارير إلى أن السلطات الأمريكية قررت فرض رقابة على استعمال تطبيق تيك توك. ليس هناك شيء رسمي حتى الآن، لكن التطبيق قادر على الوصول إلى الكثير من البيانات الشخصية للمستخدمين. ولكن فرع الشركة في أمريكا يقول إن قواعد البيانات الخاصة بالحسابات الأمريكية منفصلة، ولا يوجد أي صلة بينها وبين الشركة الأم في الصين. قامت الهند بحجب التطبيق بالفعل بحجة أنه يؤثر سلبا على ثقافة المجتمع، وخاصة على فئة المراهقين. لا يمكن استخدام التطبيق في الهند مجددا. لإنهاء الحلقة دعونا نقدم حقيقة أخرى. أكبر نجمة على موقع تيك توك هي لوران غراي، لديها 33,700,000 متابع، ولا أحد يعرف حقا من هي هذه الفتاة، ولا أحد يعرف سبب شهرتها أيضا. الذكاء الاصطناعي هنا يعمل بالفعل، إنه يعمل بجد لجعلك تتابع المزيد من المقاطع القصيرة التي تعجبك. هذا التطبيق أكثر من مجرد تطبيق للرقص. لكن السؤال المهم الذي يجب أن نطرحه: هل يوجد معنى لكل ذلك؟ ما الذي يمكن أن يقدمه شخص للمستخدمين في مقطع مدته 15 ثانية باستثناء الضحك؟ أظن أنه سؤال مهم. يبدو أن هذا التطبيق نجح في تطوير إمبراطورية خاصة من المراهقين. بعد كل شيء، واحدة من أكبر الشركات الخاصة قيمة في العالم حصلت على 1.5 مليار تحميل لتطبيقها. إذن لابد أن يكون هناك أمر جيد. سيكون من الجيد أن نرى كيف يصبح الأمر لاحقا. ما الذي ترونه؟ هل كنتم تعرفون كل هذه